سوى بوثار انت نترك بالضرب. شكون اللي بحثك؟ ادم بوثار. قول بوشاش شو؟ بوثار. عاودها. بوثار. لا لا، قول بوشاش. بوثار. قول بوشاش. بوثار. هاو ما يخليكش ترقد في المقيلة. انا هذا هو مشاغب يش. روح. بوثار ساعة كوبي السيب والعيب السيب والعيب السيب والعيب. كيف هذا؟ السيب والعيب هكا نرى. عاودها عاودها عاود. السيب والعيب يعني بين المثل ولا راني صح؟ روح تزود ولا دير امبور في حياتك، نرى راني مليح ولا لا لا؟ مليح. يعني بين التورني ولا لا لا؟ لا تفسير. مليح. ايوا شوف مع وليد اختك. روح يا البلطاجي روح. ايه كاين عباد من صغرهم وما يخلصوهم. دير مهمة الشيب والعيب، راني شايب راهم يديروا معايا العيب، فهمتوها على الشيب والعيب؟ هي مرنكه على بالك وشنو؟ كي تكون شايب وفاقع تولي الشيب والعيب. ايه الشيب والعيب يتسمى كي تجي تشوف globalement كاع امور اقتصادية، دراهم هما اللي يفروا كلش. شايب ما عندكش دراهم حشيت لك شيبة النار. كاين ناس كي يشوفوك الا عندك دراهم ولا ما عندك، هما بهضرتهم يدخلوك للنار ولا الجنة. هذا يكون فيه وش فيه ناس ملاح قلت الجنة. كي تكون فاقع شيبة النار، هذه هي. كي تكون شايب وفاقع يقولوا عليك البركة، ما البركة مش كوبي. وكي تكون شايب وعندك الدراهم sugar daddy.